عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة. أولا وقبل كل شيء، عواشر مبروك للجميع، ونتمنى لكم الخير فيما كنتم إن شاء الله يا ربي. في هذه الحلقة هذه غادي نحاول نقترح عليكم واحد المجموعة ديال les موديلات، وغادي نوريكم توابات الأغلبية ديال الناس اللي استعملوهم. كاين اللي استعمل كريب، كاين اللي استعمل مليفة، كل واحد وشنو خدا على حسب كل واحد وشنو باغي. كاين اللي خصو الخدمة المعلم، كاين اللي خصو الزواق ديال المعلم، شي طارز، ça dépend كل واحد وشنو عمل. كاين اللي عمل الراندا، كل واحد وشنو دار. بالنسبة للتويبات ديال المليفه، اغلبية الناس جابوا لوينات، يعني كل واحد كيختار اللون اللي عجبو، يعني اللوانات والاشكال، يعني كل واحد ما كاينش واحد اللون اللي اغلبية الناس عملوه. كل واحد كيختار اللون على حساب اللي بغاة هو، واللي ما عندوش، اللي ما سبقلوش خيطو. يعني ما كاينش واحد اللون اللي هو à la mode دائما، يعني بعد عام كيخرج واحد اللون كيلبسو اغلبية الناس، ولكن هذا العام هذا كل واحد اختار اللون اللي بغاة. بالنسبة للوينات مثلا بحال الكريب، اغلبية الناس عملوا مثلا غير الزواقي بحال هكا خفيف، هذه هي باقي ما كملناهاش، يعني غير الزواق خفيف، وعملوهم في صاله مخزنيه، يعني في صاله مخزنيه، وكتجي هي بالدبانه. هادو التراكز بحال هكا. هادو بالنسبة للجلبات كيجيو غير خفافين وبالزواق ديال المعلم، وكيجيو فينو و très simple. هاد ال client انا عندي بزاف اغلبية كيعملوا غير هاد اللوينات. وكاين الناس اللي اختاروا عاوتاني مليفه سخونة، هادي كتلبس في شهر 4 شهر 5، يعني حد هذا هو الحساب ديالها. اختاروها بالزواق ديال المعلم حتى هي وعقد بلديا. بالنسبة للضفيره، دائما اغلبية الناس كيخدموا الضفيره، قليل اللي كيطلب لي مثلا السفيفه. كاين السفيفه اميره هي اللي اغلبية الناس وكيعملوها، وكاين المرمى، هادو ما كيدخلوش عليهم بزاف، اغلبية كيدخلوا على السفيفه الضفيره ديال 5. الضفيره اللي كنخدم بها كنسموها الضفيره ديال 5. بالنسبة للناس عاوتاني كاين اللي اختار البرشمان، يعني كاين الناس اللي اختاروا البرشمان عاوتاني، اختاروا هاد les موديلات بحال هكا، يعني حتى هما راه زادوا غير واحد اللون، وزادوا عاوتاني الخديمه حتى هي ديال البرشمان كتجي رائعة جدا. بالنسبة للثوب هذا كريب، شو très simple جات الجلاب. بالنسبة للفصاله، فصاله مخزنيه ورائعة كتجي في اللباس، يعني الناس كل واحد وشنو اختار. بالنسبة عاوتاني اغلبية عاوتاني الناس خداو المليفه، عملوا غير هاد الخديمه عاوتاني خفيفة ورقيقه simple. كاين اللي عمل stock، كاين اللي عملها حتى لتحت، كل واحد وشنو عمل. بالنسبة لهذه ما فيها لا ضفيرة لا والو، فيها غير التراسم بوحدهم، يعني ما كاينش الضفيره، كيكونوا déjà خيطوا عندي الضفيره وهذه كيبغيو يبدلوا شي شوية. بالنسبة للبسه، عندي واحد اللبسه مزيونه هنايا كما كتشوفوها، هي فيها تقريبا 5 ضفاير، الزواق ديال المعلم حتى هي جات حتى هي رائعة جدا. وبالنسبة للصقلي اللي نخدم به، الصقلي بالنوع الممتاز، ما كنقولوش الاسماء ديالو ديال النوعية الصقلي، كنقولوا النوع الصقلي اللي النوع اللي ما كيكحالش واللي qualité اللي كيبقى لك واحد المدة طويلة. بالنسبة للقفطان تحتي عملنا الاخضر ملكي وزدنا، يعني ما حاولناش ندخلوا فيها بزاف د اللوان، دخلنا غير واحد اللون اللي غادي يجي مع القفطان. وبالنسبة للقفطان اللي لتحت خدمناه باللون orange زائد العقاد ديال الصقلي باش كيطيحوا متناسقين مع اللبسه، باش يبان هذا القفطان راه ديال هاد اللبسه. هذه اللبسه من لبسه واعرة طلعت. وبالنسبة للجلالب عاوتاني كاين اللي اختار الضفاير مثلا غير بحال هكا، ما كاين لا زواق لا حتى شي حاجة. يعني هذا التوب carreau، شوف كيفاش كيجي توب رومي، يعني كيجي بثلاثة ضفاير. يعني هنايا هاد اللوانات حاول خديتهم من الجلاب، يعني كاينين في الجلاب وعملتهم غير في الهبطه. هنا ما حاولتش نعملهم في الفتاحي، من التحت عملتهم غير في الكمام، غير في الكمام والهوابط. وبالنسبة للون ديال الارض اخترناه هو يكون هو اللون الاسود. وتا بالنسبة حتى الجلالب ديال الرجال تا هما راه كنخيطوهم. وهادي كاين عندنا عاوتاني بالنسبة للرجال كل واحد شنو اختار، كاين اللي اختار الزيتي، كاين اللي اختار الكحال، كل واحد وشنو اختار عاوتاني. بالنسبة للرجال كنخدموا عاوتاني لينا من البرشمان بهاد الطريقة هادي. ال style هذا اغلبية الرجال كيطلبوا لي هاد ال style بحال هكا. بالنسبة سميتو العقاد بلديين، المرمى حتى هي باليد، كلشي يد. بالنسبة لهاد اللون راه في التصوير راه كيبان بحال اللي rose، ولكن راه grenat، ماشي rose. يعني في التصوير راه كيبان اللون ديالو مغير. سبحان الله اللونات كيتغيروا على حسب، وكاين اللي عمل الطارز، كل واحد وشنو عمل. يعني الناس ما اذواق مختلفه، كما كنقولوا الاذواق ما كتناقش، ما كاينش واحد style كل واحد كيمشي مثلا كيعمل واحد style كيمشيو عليه الناس كامل. عندنا client متنوع، كل واحد شنو كيطلب، وحنا عاوتاني داكشي اللي كيطلبوا منا ال client هو اللي كنصايبوا ليه. اغلبية الناس كيجيبوا les modèles ديالهم معاهم وكيبغيو داكشي خياطة حسبيه simple. la plupart الناس كيخيطوا اللون في اللون. هادشي اللي كاين. والحلقة هادي عملنا لكم قبل رمضان ان شاء الله يا ربي، وكنبغيو الخير للجميع. سمحوا لنا راه كنتعطلوا ما كنزلوش على حساب الخدمة، كما كتعرفوا دابا العواشر وعندنا خدمة زايده، ما يمكنلكش تصور دائما. واللي عنده شي اقتراح واللي عنده شي بغى شي موديل ولا حرفت له في شي خياطة ولا شي حاجة يخليها لي في les commentaires. وما تنساوش الاخوان ديالنا تدعمونا ب like، لانكم نتوما ما كتدعموناش. هذا دائما رمضان غنى لكم بها، دعمونا باش اغلبية الناس يوصل لهم الفيديو، ومنا راه كنكسبوا clients وكنكسبوا اصدقاء معكم وكن partager معكم داكشي اللي عندنا هنا في المحل. وشكرا للجميع وشكرا لكم كاملين.